السلام عليكم. أهلا بيكم في أول فيديو من حين تصوم. حين تصوم دي مجموعة فيديوهات هنعملها عن الصيام وجسمك واللي بيحصل فيه في رمضان. طيب السؤال البديهي دلوقتي اللي هيجي في ذهنك، لما هو يا مصطفى احنا هنتكلم عن حين تصوم، ليه أول فيديو قبل رمضان بحوالي أسبوع أو 5 أيام؟ هقول لك ده مقصود لأن احنا محتاجين نهيئ نفسنا لرمضان. مشكلة كتير مننا إن احنا بنتعامل مع رمضان على إن هو خبطة، لكن هو هدف ووسيلة في نفس الوقت. يعني إيه الكلام ده؟ هدف إن هو في حد ذاته لازم تحقق فيه أكبر قدر من النجاح، تستعد له كويس عشان تقدر تنجح في الشهر ده تحديدا. وفي نفس الوقت هو وسيلة بيشحنك ويهيئك إنك تقدر تكمل طول السنة بحالة نفسية وروحية عالية. فتعالوا مع بعض نشوف إزاي نقدر على المستوى الجسدي والنفسي نهيئ نفسنا لرمضان. ودلوقتي خلينا نبتدي بالجانب الجسدي. مشهد بيتكرر كل سنة الساعة 2 الظهر، صداع، زغللة، أريفة مع كل اللي حواليك وانت متعصب. الناس بتفتكر ان ده تعب أول يوم، لكن الحقيقة ان دي أعراض انسحاب في الغالب، انسحاب من الكافيين والسكر اللي انت معود جسمك عليهم. الجسم ذكي جدا، لو انت معوده على جرعات معينة من أي سبستانس أو من أي مادة، هو بيهيئ مستقبلات عصبية للمادة دي في الميعاد ده. فانت دلوقتي معوده على كمية كافيين معينة وكمية سكر معينة بتاخدها، فبيهيئ نفسه ليها مش بتجيله فبيتعصب عليك. الكافيين بيعمل انقباض في الأوعية الدموية، فلما ما بتاخدش الجرعة بتاعتك دي بيحصل تمدد في الأوعية الدموية دي، وده اللي بيسبب الصداع. وكذلك السكر بنقصه عن الجرعة اللي انت معود جسمك عليها ممكن يعمل ضبابية في التفكير أو البرين فوج. تعالوا أقول لكم بقى إزاي نقدر نقلل حدوث الموضوع ده أو حتى نمنعه خالص. بصراحة في 3 تاكتكس كده أنا بوصي الناس بيهم. التكتيك الأولاني وهو الزحزحة. يعني إيه؟ يعني إن أنت تبدأ تأخر ميعاد القهوة بتاعك ساعة يوميا. أنت متعود تاخدها الساعة 8 تخليها 9، بعد كده 10، بعد كده 11، بعد كده 12 وهكذا، بحيث إن أنت تعود جسمك على تأخير وقت الكافيين اللي أنت بتاخده. فلما يجي الصيام وما تاخدوش في الميعاد ده يبقى فترة التعب بس إيه بسيطة قبل المغرب، وبعد كده خلاص تقدر تاخد إيه القهوة بتاعتك. طيب أنت مش نافع معاك تأخر القهوة بتاعتك قوي كده، هتعمل إيه؟ هينقلنا للتكتيك التاني وهو تكتيك ال50%. هتخلي 50% من القهوة بتاعتك كافينيتد عادي أو قهوة طبيعية، وال50% التانية ديكاف يعني منزوعة الكافيين، بحيث إن أنت برضو تحاول تقلل كمية الكافيين اللي جسمك متعود عليها لحد رمضان. طب إيه هو التكتيك الثالث؟ هو شرب الماء الاستباقي. في جزء كبير جدا من الصداع أحيانا وقلة التركيز بيكون بسبب الجفاف، حتى لو بسيط بالمناسبة ممكن يأثر على تركيزك بنسبة ممكن توصل ل 30%. فإحنا عايزين نحافظ على شرب مية تقريبا 3 لتر يوميا، بحيث إن أنت تدخل رمضان وأنت على مستوى الخلايا وعلى المستوى الخلوي عندك حالة من التشبع بالسوائل أو الويل هيدريشن. طيب دي كانت أول نقطة في الاستعداد الجسدي. النقطة الثانية وهي الساعة البيولوجية. جسمك بيعشق النظام، عشان كده تظبيط الساعة البيولوجية بتاعتك قبل رمضان مهم جدا. حاول تبدر ميعاد نومك شوية عشان تبدر ميعاد صحيانك شوية فيتوافق مع السحور والفطار. والسحور ده تحديدا هو اللي بيعمل أزمة عند ناس كتير، لأن أنت في الغالب لو بتروح شغل أو مدرسة أو جامعة مش هيبقى عندك وقت كافي من بعد الفجر لحد ميعاد شغلك إنك تلحق تنام تاني شوية، فلازم تحاول تظبط نومك في الفترة دي. لكن النقطة دي أنا حاسس إن ناس كتيرة بتعرف تتعامل معاها وتظبط نفسها فيها عكس نقطة الكافيين والسكر، عشان كده خليتها رقم 2. وكمان في نقطة تانية مهمة جدا وهو إنك تحاول تقلل السناكس أو الوجبات البينية اللي أنت متعود تاخدها خلال الفترة دي، بحيث إن أنت لما توصل رمضان ما نحاول نكون قللنا إفرازات المعدة اللي هي ممكن تخليك تحس بالجوع القارص اللي إحنا مش عايزينه يحصل معانا في أول كام يوم من رمضان. طيب ده كان كده الجانب الجسدي والاستعداد الجسدي. ايه بقى حكاية الاستعداد النفسي ده؟ نفس الانسان وروحه بتحتاج تغذية زيها زي الجسد، وكمان بتحتاج رياضة وتعود زيها زي الجسد بالظبط. وخلينا نكون صراحة، الهدف من الاهداف الرئيسية للصيام هو تحقيق التقوى، وده شيء معنوي مش جسدي. وكمان تحقيق الإرادة، وده برضو شيء معنوي ونفسي مش جسدي. عشان كده دايما المنافع الجسدية للصيام هي يعني ايه collateral benefits او منافع جانبية، مش هي المقصد الاساسي من الصيام. فازاي بقى نهيئ نفسنا على المستوى النفسي والروحي لاستقبال شهر رمضان؟ اهم حاجة هي ان احنا نعمل زي ديتوكس كده للمخ، يعني نقلل السموم اللي بتوصل له.
جسمنا بيتعرض لكم هائل من المثيرات البصرية عن طريق السوشيال ميديا اللي بنشوفها يوميا، وده بيزود التوتر وبيزود الدوبامين. فإحنا عايزين من النهاردة لحد بداية شهر رمضان نقلل تعرضنا للشاشات بصورة عامة وللسوشيال ميديا بصورة خاصة، بحيث إن أنت تحاول تهدي نفسك وتهدي روحك وتهدي مخك، فتدخل رمضان وأنت في كامل التركيز من غير مشتتات. فالخلاصة يا جماعة إن أنت لما بتهيئ جسمك ونفسك من دلوقتي أنت بتفرغ عقلك للعبادة، وبتقدر فعلا تدخل رمضان وأنت مستعد إن أنت تستغل كل دقيقة فيه. ده غير إن أنت بتقول لربنا سبحانه وتعالى إن أنا يا رب قد إيه أنا بعظم هذه الشعيرة وهذا الشهر اللي أنت يا ربنا بتعظمه، فبالتالي تجد فيه التوفيق والسداد بإذن الله. رمضان فرصة عشان تبني النسخة الأفضل منك، حاول ما تضيعهاش وحاول تستعد ليه كويس زي ما قلنا في الفيديو. وفي الآخر لو انتوا في حاجة معينة بتوتركوا في بداية رمضان يا ريت تشاركوها معانا. لو الفيديو عجبكم يا ريت تشاركوه مع حد انتوا عارفين ان هو القهوة بتأثر عليه او السكر او ممكن يستفيد من النصايح دي. وكمان لو في اي مشاركة او تعليق سيبوها وهيبقى مرحب بيه جدا.